كلنا نشوف أنفسنا في الحياة نغفل ونسلم، نذنب ونرزق، نزل ونستر، وتوقع ما في عاقل إلا هو متيقن أنه معطن أكثر مما يستحق. ترى أكثر اللي معنا ما نستحقه حقيقة إذا فكرنا بينه وبين أنفسنا، لكن كرم الله. وخل على بالك دائما الحديث: اللهم من تولى من أمر أمتي شيئا فرافق بهم فارفق به. غير الذكر الحسن والسمعة الزينة، أما ويا إن المال غاد ورائح ويبقى من المال الأحاديث والذكر.